السلام عليكم. 10 أسباب للغثيان أبرزها التهاب المعدة وديوار البحر. اشترك الآن في القناة بالضغط الاشتراك سبسكرايب والضغط على الجرس، وإذا أعجبك الفيديو اضغط لايك. الغثيان هو الشعور المزعج الذي نتعرض له كثيرا، ما يسبب ألما شديدا في البطن وعدم الراحة، وقد يصاحبه أيضا ضعف عام في الجسم ودوخة وزغللة. وقال الدكتور أحمد مراد هاشم، أستاذ الباطن والجهاز الهضمي، طب قصر العين، أن أي التهاب في الجسم يصاحبه غثيان، التهاب بكتيريا أو فيروس أو التهابات روماتيزمية، فهناك مركز في المخ عند تعرضه لأي ضغط يعبر عن نفسه عن طريق الغثيان. وأضاف هناك نوع آخر من الغثيان يسمى دوار البحر، وهو نتيجة ركوب أي جسم متحرك مثل الطائرة، السيارة، السفينة، بذلك دوخة وتهيج وغثيان، وهي حالة شائعة وليست مرض، لكن هناك بعض الأدوية التي تقلل من هذه الأعراض، ومع الوقت والتعود تختفي. هناك أمراض عديدة تسبب الغثيان، أبرزها: 1. التهاب المعدة، 2. التهاب وارتجاع المرأة، 3. التهاب الأذن الداخلية، 4. مشاكل الإبصار والرؤية تسبب الغثيان، 5. اختلال الهرمونات أثناء الحمل وخصوصا في الشهور الأولى من الحمل، 6. حصوات المرارة، 7. التهاب البنكرياس، 8. أسباب نفسية واكتئاب، 9. الألم الناتج عن الدورة الشهرية، 10. الصداع المزمن.